يا جماعة عاملين ايه؟ النهاردة هنعمل فتة. عندنا هنا دي اللحمة ودوت كيس صلصة مطلعينه من الفريزر متفرزة، وعندنا هنا المية اللي هنسلق فيها اللحمة. تابعوا معانا الفيديو بقى واحنا بنعمل الفتة. معانا هنا يا جماعة بصلاية وورق راولة ومعلقة صغيرة من بهارات اللحمة ومعلقة صغيرة فلفل اسود، هنحطهم للمية اللي هنسلق فيها الفراخ اللحمة. وبعد كده بقى هنسقط اللحمة. وهنسيب بقى اللحمة تتسلق ونرجع لكم تاني. دلوقتي يا جماعة هنعمل الصلصة عقبال ما اللحمة تستوي. معانا هنا معلقة ونص كبيرة توم مفروم، ومعانا هو في الصلصة زي ما وريناها لكم. تعالوا بقى نروح دلوقتي على الحلة ونشوف هنعمل معلقة سمنة كبيرة ومعلقة زيت، وهنحط عليهم بقى التوم بعد ما يسخنوا. هنحط بقى التوم ونقلبه في السمنة والزيت. وهنا سايبين يا جماعة التوم لحد ما يحمر. بعد ما التوم احمر هنطشه بمعلقة خل كبيرة. وهنحط الصلصة اللي احنا مفرزينها مع بعض. معانا هنا التوابل بتاعت الصلصة. معانا هنا معلقة ملح كبيرة ومعلقة صغيرة فلفل اسود ومكعب مرقة دجاج. تعالوا بينا نحطهم على الصلصة. التوابل بتاعتنا هنحطها دلوقتي على الصلصة. قلبها. نغطيها بقى لحد ما الصلصة تسيح. دلوقتي يا جماعة هنعمل الرز. حطينا هنا معلقة سمنة على معلقتين زيت. بعد ما غسلناه هنحطه في الحلة. دلوقتي معلقة ملح كبيرة. نقلبهم بقى مع بعض. دلوقتي يا جماعة هنفضل نقلب الرز مع الزيت والسمنة شوية. كنا غاليين مية في الكاتل هنحطها دلوقتي بقى على الرز. خلاص يا جماعة احنا حاطين كل حاجة على النار. معانا هنا الرز وهنا اللحمة اهي، ومعانا هنا الصلصة. يا جماعة الصلصة خلاص خلصت، شايفين لونها احمر وجميل ازاي. هنشفي بقى دلوقتي عليها لحد ما اللحمة والرز يستوي. يا جماعة دلوقتي خلاص طفينا على الرز. بصوا بقى حلو ومفلفل ازاي. دلوقتي يا جماعة خلاص اللحمة استوت، وكسرنا العيش وسقيناه بشوية شوربة، وهنحط عليه كبشة صلصة كده بتدي يا جماعة طعم تاني خالص. دلوقتي خلاص هنغرف الفتة مع بعض. دلوقتي خلاص يا جماعة خلصنا الفتة وغرفناها اهي، شايفين شكلها حلو ازاي. وحطينا طبعا جنبها المخلل. تعالوا يلا ندوق مع بعض الفتة واقول لكم رأيي فيها. طعمها تحفة يا جماعة، لازم تجربوها. دلوقتي خلاص وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا. يا رب يكون عجبكم، ومع السلامة في فيديو جديد.